السلام عليكم. هنا عندنا واحد ليكزيرسيس اللي غادي نعرفوا منه كيفاش نجاوبوا على لا كيسيون، كيفاش غادي نرسموا لو دياغرام امبروتيرميك. Premièrement, في l'exercice numéro 1 au Maroc, قال لك لو شان فيغ اللي هو البلوط الخضر هو لا بروميير اسونس فورستيير، الجوهر الاولاني الغابوي في المغرب، بالسورفاس ديالو اللي هي 1,415,201 هكتار، وبالبرودكسيون ديالو الحطب ديال العافيه. Par ailleurs, les rôles dialo écologiques ou socio-économiques sont partout très importants. هنايا dans le but ديال الدراسة ديال les facteurs اللي كيأثروا لينا sur la répartition ديال هاد الشجرة هادي، كنشوفوا les données suivantes. Deux documents. Premier document هنايا عندنا 4 stations اللي كيكون فيهم le chêne vert présent وعطينا l'altitude ديالهم والناتور دو سول. دوزيام دوكيمون عندنا 2 ستاسيون والماس اخرى بقى وعاطيك سميتو لي موا، عاطيك لي فاكتور سوا بريسيبيتاسيون سوا موين تمبيراتور سوا تمبيراتور ماكسيمال سوا مينيمال، وعاطيك لي كيسيون. D'après le document 1, que peut-on déduire à propos des facteurs qui agissent sur la répartition du chêne vert? هنايا je trouvais que le chêne vert est présent dans des régions qui ont l'altitude entre 300 mètres et 2700 mètres. Donc هنايا هنا شاون ازر والماس كتاما عندنا 630. l'altitude شنو هي l'altitude هي الارتفاع على البحر، وعندنا ناتور دو سول. لاتيتود ديال شاون 630، ازرو 1250 والماس 1260 وكتما 1520. عندنا هنايا الكالكير دولوميت سوا شيست ولا غرانيت سوا كالكير ولا الغري. عندنا الكالكير سي دي روش مختلف على الدولوميت ولا على الغرانيت وعلى الغري. هنايا كل وحده كيفاش دايره، كاين لي كربوناتي، كاين لي سيليسو. اذا هنايا بما انه لي روش سون ديفيرون، دونك هنايا لاتيتود كي ياجيس سور لا ريبارتيسيون ديال لو شان فيغ، يعني لاتيتود خاصها تكون اونتر 300 متر و 2700 متر كيف ما كنشوفوا هنايا. دونك هنايا d'après le document 1 on déduire que l'altitude qui agit sur la répartition de chêne vert dans les 4 régions. هنايا sur le document 3 réaliser le diagramme ombrothermique de la station d'Ouelmès et déterminer la période de sécheresse. Donc هنايا كيف ما قلت لكم ديك المره le diagramme ombrothermique كنديرو هنايا précipitation، كنديرو هنايا température وهنايا les mois، بحيث précipitation égale à 2 fois ديال température. وهنا انا ديجا صاوبت هذا في البابي ميليمتري، ديجا حطيت لكم لي précipitation كيف ما شفتوا في والماس. والماس هنايا انا قديت هنايا جانفيي فيفري مارس افريل ماي جوان جويي. عندنا في والماس البريسيبيتاسيون، اكثر بريسيبيتاسيون هنايا هي 165. دونك هنايا خصنا نوصلوها حتى 160 165 170، المهم 100 حتى 170. وهنايا كيف ما قلنا بريسيبيتاسيون ايكال الدوبل ديال هنايا، فيما تحط 10 حتى هنا 5 انفاس مع 20 قسمها على 2 هي 10 30 15 40، يعني بريسيبيتاسيون ايكال 2 فوا ديال température. داكوغ مفهوم؟ دونك هنايا في الماس غنبقاو نشوفوا هنايا، نشوفوا في جانفيي حطيت انا هنايا لي موا جانفيي فيفري مارس. نشوفوا في جانفيي لي بريسيبيتاسيون فين غتوصل وغادي نسالو بيناتهم. جانفيي مثلا بريسيبيتاسيون وصلت حتى 129.9. دونك هنايا غنمشيو 120 25 حتى 129. دونك هنايا في جانفيي كنمشيو للوسط كنديرو نقيطه. داكوغ نفس الحاجه
بور فيفريي مثلا فيفريي حتى هي 129.5 فيفريي 129.5 دونك هنايا قريبة ل 130 حتى هي. في مارس 111 110 مارس 111. في افريل 120. في ماي 84 دونك هي 80 84 هنا. في جوان 35 جوان بشو 35 30 هاهي جوان بشو هاهي 30 دونك 35 هنا. جويي شحال 10 بريسيبيتاسيون 10 دونك نمشيو حتى ل 10 نحطو 10. في افريل 15 دونك هنا 15. في سبتمبر في جوان جويي اوت ديزولي اوت ماشي افريل نسيت. سبتمبر 32 دونك نمشيو 30 هاهي 32. هنايا اكتوبر 121 باش نقلبو على 121 هاهي 20 21. نوفمبر شحال 165 نمشيو نقلبو في نوفمبر نقلبو على 165 هاهي 165 هنا. هنايا في ديسمبر غادي نقلبو على شحال ديسمبر 160 كنديرو 160 هاهي 160. وكيفاش غنديرو هنايا في البريسيبيتاسيون كنديروها سو فورم اشرطه. اشرطه بحال هكا دونك فاش قدينا كلشي تقدر اشرطه في الشهوره. انا نقول لكم كيفاش تخرج. دونك في الاخر غيخرج بحال هكا. غادي ندير في دوك النقط غندير كل موا والشريط ديالو كل موا والشريط ديالو على حسب البريسيبيتاسيون اللي كنا درنا. هنايا في ندوزو درنا البريسيبيتاسيون ندوزو التمبيراتور ندوزو حنايا الموين تمبيراتور ماشي ماكسيمال ماشي مينيمال كنشوفو الموين تمبيراتور في الشهر. هنايا 7.2 في لو موا جونفيي دونك هاد المره ما غنديوش على هادو اللي هنا حيت هادو ديال البريسيبيتاسيون هاد المره غنديو على هادو دونك 7.2 7.2 دونك هنا 5 هنا 5 ما بين 5 و 10 النص هي 7.5 دونك شويه هنا ياك كندير نقيطه. وفي فيفريي حدايا ولا تلفو فيفريي 8 دونك غادي يكون هنا. في مارس شحال 11 دونك 10 11. في افريل 9 ها هو كلشي كاين هنايا افريل 9 دونك 10 يكون 9 هنا 11.4 دونك 11 ونص هي هنا. 16 في جوان 16.8 او 15 16 هنا. 21.2 في جويي هاهي جويي 21.2 غنمشيو ل 20 21 كنديرو نقيطه. في اوت 20.9 دونك 20 هنا. في سبتمبر 17 ندوزو 15 16 17. في اكتوبر 11.7
دونك 10 هنايا 11 نوفمبر 7:30 5 6 7 وفي ديسمبر 3 دونك في ديسمبر 1 2 3 وعلى عكس كيف ما كنا كنديرو